السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير وصحة وعافية. شباب، اليوم عندنا طريقة تغيير لون قميص الصورة بالفوتوشوب. لون قميص الصورة بالفوتوشوب. هسه هذا القميص ازرق، نغير لونه شباب. كل ما عليكم تروحون على هذه الاداة شباب، تختاروها، تجون تحددون المنطقة. شباب، مثل ما تلاحظون كان ازرق صار جوزي. ان شاء الله تكون الطريقة عجبتكم. تقبلوا تحيات، كان معكم على شرح اخوكم طه العراقي.